تقعد. انا زعلت اليوم. لك شنو انزع؟ انت دمرتني. لك تقعد زعموك اليوم، لك كل يوم العب الدولة زعموك اليوم، اليوم ما تلوم الا نفسك. بالطابة. لك شبيك يا بابا؟ لك تقعد، لك حذائي، لك الحذاء ليش ما رجعت؟ لك حذائي ليش؟ دمرك والله. شو يعني؟ لك ستة اخسر قدام عمود تريد ستة؟ لك شلون؟ لك بابا على كيفك، بس على كيفك. لك انا خسرت جولين وانت قولت علي اربعة. لك اربعة موجه. غير انت، لك ليش هيك؟ ليش جعمقه؟ ليش ولك ليش؟ خسرنا. لك صخام مصخمك انت. لك سويت. وانا بشجع ريال الا قلبك برشلونة. قندره قندره. لك على اليمن. لك مو عليك، لك القندره تجيب لي اياها بدون عينك، ارجع لها. ارجع انا مال ميسي مال كريستيانو يا قلبي يا بيبي. لك بابا هي قندره بيبي حطوا. لك بيش امشي، بيش امشي، ما تقول لي بيش فيك انت. لك عمرك 3 سنوات لابسك نفس الشيء. لك انا خسرتك وانت خسرتني. طالع. لك انت شنو؟ اويني يابا، لك الحقنا. سيطروا البرشلونيين. لك كيف سيطرة؟ انزع. لك انا انت انزع عليك كذا بزوز، على ما ننزع. لك تنزع ولك. لك باخذك من الشارع العام بالليل، انزع لك. ما حركنا سنتر، قلت لي حبوبتي دعتنا ستة زلغ. شو نسوي؟ حبوبتك طيحت حظنا. شو نسوي؟ ما تقولي شو نسوي لك، شو نسوي؟ لقينا غنائم ما تتفوت. لك زعبوكة. لك عرفي هذا السبب. يلا. وياك يا كابتن. عرفي هذا، خلينا نعطيه طوبه، خلي يضرب حره ويشوف من عندي.